السلام عليكم. بسم الله توكلت على الله. داير الرياض كلشي بخير. نتمنى هذا الفيديو هذا يلقاكم في احسن صحه وامان. اليوم الخميس 16 فبراير حر دافع. الساعه دابا الخمسة. انا دابا في القادوس ديال زناتة. اللهم بارك. حر غاية زوين، حر زوين. دائما قادوس. اللهم بارك. هيا صديقي. كاين شوية الريح صراحة، كاين الريح، زيد واحد النغزة الريح كاين. كتشوفوا الجر راهو مغطي. اللهم بارك. هما الريح هذا انا الريح القصير. هو القادوس. كما كتشوفوا الجرف راه باقي ما زناتة الصغيرة.